السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، اليوم جبنا لكم قناة خادش الإيرانية على قمر هيلسات الإماراتي. قمر هيلسات الإماراتي، موقع القمر 52 غربا. هاي القناة راح تنقل لعبة العراق وفلسطين. انطوها بالإعلان البارحة، انطوها بالإعلانات، تنقل لعبة العراق وفلسطين ولعبة اللعبات التصفيات كلها تنقلها هاي القناة. شوفوا، قناة رياضية مشفرة، شفرة البيس، شفرة البيس هاي قدامكم، شفرة البيس 16 رقم. دخل هذا تنفتح لك القناة، دخل يدوي تنفتح القناة. القناة على قمر هيلسات الإمارات. سلام عيني. موقع القناة، موقع القمر 52 غربا، 52، العفو، 52 شرقا، 52 شرقا. قناة إيرانية على قمر الهيلسات الإماراتي، هذا قمر إماراتي. قناة رياضية تنقل كل البطولات، واكو قناة ثانية هسه راح اسوي لكم بها شرح وانزلها. قناة ثانية ذيك تنقل كل الابطال، يسمونها الدوريات العالمية، ذيك اوروبية وهاي فارسية ايرانية. وبيها على الانترنت، لا تكنك على الانترنت، بيها الصوتيات. تدخل على الصوتيات، هسه اشرح لكم انا. تدخل على الصوتيات، تختار اللغة العربية ويا اللعبه، بس ويا اللعبة يطلع لك معلق مال بين سبورت، والصورة هاي الصورة مال قناة هذا هاي الايرانية. تطلع القناة الايرانية وبس الصوت يطلع على الانترنت صوت عربي، قناة مثل بين سبورت او قناة الكاس. هسه انزل لكم شرح فيها. واكو قناة الثانية، قناة، شوفوا هاي الثانية، اسرع افتح. هاي قناة football، هاي قناة اوروبية. افتح الشفرة مالتها وانزل تصوير ان شاء الله. بس هاي القناة قلنا عليها اليوم تنقل لعبة العراق وفلسطين، موقع القمر 52 شرقا. شوف هذا الصحن باب المحل، شوفوا حتى الباب سادة، باب المحل. ارتفاع الصحن على ارتفاع الصحن، شوفه الذراع مال الصحن الجد يقرا 6.5 سنتيمات، 6.5. خليه في هذا الارتفاع، راح تطلع لك على اتجاه القبلة، راح تطلع لك هذا، يطلع القمر. وهاي الأولمبية في هيك اتجاه تخليها. وللتردد مال القناة، تردد مال القناة هذا التردد 11786 H 27500، 11786 H 27500. هاي قناة فول فادش الإيرانية تنقل كل الدوريات، كل الدوريات، وبيها صوتيات يصحوا لها. هاي الأجهزة الحديثة صوتيات، هذا جهاز مالته شوي قديم. تكنك على الانترنت يطلع لك الصوتيات، القنوات الناقلة العربية مثل بين سبورت، الكاس، اي وحده تخلي الصوت مالتها، المعلق مالتها، راح يطلع عندك على الانترنت. واكو قناة اللوخ ان شاء الله راح اسوي بيها شرح وانزل لكم اياها. وشكرا.